قال الرئيس اللبناني ميشيل عون إن تجاوب مجلس النواب مع رغبة الرئاسة في تحقيق التدقيق المالي الجنائي في مؤسسات الدولة وإداراتها إنجاز للبنانيين الذين يريدون معرفة من هدر مالهم واستباح رزقهم. وأقر مجلس النواب اللبناني توصية تنص على إخضاع حسابات مصرف لبنان والوزارات والمصالح المستقلة والمجالس والمؤسسات المالية والبلديات والصناديق كافة بالتوازي للتدقيق الجنائي. مديرة مكتب صوت العرب في بيروت الزميلة جويل مارون تابعت الجلسة وفتنا بالتقرير التالي. أما وفي تفاصيل تغطيتنا المباشرة والحصرية من قصر اليونسكو لهذه الجلسة لمناقشة رسالة الرئيس عون، إليكم التفاصيل ما حدث داخل القاعة، حيث كانت قد أجمعت جميع الكتل النيابية على ضرورة القيام بالتدقيق الجنائي في حسابات المصرف وسائر المرافق العامة. أما وفي الجلسة أيضا كان قد أعلن الرئيس بري: نحن أمام جلسة مصيرية، هناك نية حقيقية لدى الجميع أن يكون التدقيق شامل وكامل. فلنعطي مثال جيد للدول أننا نريد الإصلاح. احنا اليوم القرار اللي اتخذ بإجماع المجلس النيابي أنه بشكل يعني أنه الطلب أو توصية أو نوع من التوصية، لأن هذا القرار ما فينا نعتبر عنده مفعول القانون بالمباشر، ولكن لما كل مجلس النواب بياخد هيك قرار يعني بيصير بالمبدأ مصرف لبنان مفروض انه يتجاوب. اذا مصرف لبنان او اي وزارة تحججت بالسرية المصرفية بتصير من السهل الذهاب الى قانون تعديل، لانه اليوم كل المجلس مجمع على انه يصير في تدقيق جنائي بكل وزارات بكل حسابات وزارات وإدارات الدولة بما فيها مصرف لبنان. وبعد جلسة مجلس النواب اليوم غرد رئيس الجمهورية عبر حسابه على تويتر قائلا: تجاوب مجلس النواب مع رغبتنا في تحقيق التدقيق المالي الجنائي في مؤسسات الدولة وإداراتها إنجاز للبنانيين الذين يريدون معرفة من هدر مالهم واستباح رزقهم، كما هو إطلالة مضيئة على المجتمع الدولي المتضامن معنا في معركتنا ضد الفساد والهدر. هذا الأمر يعتبر خطوة متقدمة إلى الأمام، بالتالي كل ما قيل وكل الجدل يلي حصل بالسابق حسمه اليوم المجلس النيابي. هذا وكان قد أقر اليوم مجلس النواب أن تخضع كل الإدارات والوزارات والمرافق العامة والمؤسسات والمصرف المركزي لهذا التدقيق الجنائي. فإذا كنا معكم من قصر اليونسكو بتغطية هذه الجلسة، جويل مارون لصوت العرب.